السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غنخدموا على هاد المتتاليات ديال 2022. المهم انا درت واحد المجهود، نقدر نكون غلطت في شي حاجه. الا بانت لكم شي حاجة ماشي هي هذيك نبهوني باش ان شاء الله تنستافد معاكم. يلا نبداو على بركة الله. انتم بالنسبة للشرفه العملية الاولى عندنا 16، 18، 15، 19، 14، 20. 13 اللي كنبحثوا عليها ما كايناش، ياك؟ ما بين سيدي 16 و 18 خصنا شحال زدنا؟ زدنا جوج. ما بين 16 و 18 خصنا نزيدو جوج automatiquement، نخدمو بهذه الطريقه. ما بين 18 ل 15 نقصنا 3، ما بين 15 ل 19 زدنا 4، ما بين 19 ل 14 نقصنا 5، ما بين عاوتاني 14 ل 20 زدنا 6، ياك؟ اذا جينا نشوفوا داك العملية اللي درنا وال logique اللي درنا، اذا شنو درنا؟ كنديروا زائد، هانتي طالعين بجوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، ستة. إذا automatiquement هانت دايرين هنا زائد جوج، موراها دايرين ناقص. كيختلف غير العملية، غير الطرح ولا الجمع. هنا كنزيدو، هنا كنقصو، هنا كنزيدو، هنا كنقصو، هنا كنزيدو، هنا كنقصو. إذا جوج، إذا كما قلت لكم جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، موراها غتجي نيشان سبعة. غير هي شنو قبل منها زائد، غنديرو مولاها ناقص. إذا 20 ناقص 7 شحال كتعطينا؟ 13. هادي تحلات، الله يسهل الأمور. بالنسبة ل question جوج عندنا 24، 18، 23، 92، 89، 91. كنقلبو على الرقم اللي موراه، ياك؟ ما بين 24، 18 باش نوصلو لها خصنا نقصو 6، وما بين 18، 23 خصنا نزيدو 5، وما بين 23، 92 خصنا نضربو في 4، وما بين 92، 89 خصنا نقصو 3، وما بين 89 ل 91 خصنا نزيدو جوج. 89، 90، 91، جوج، ياك؟ الا مشينا حسبنا من التحت داكشي اللي خرجنا نلقاو غاديين كنهبطو 6، 5، 4، 3، 2، 1، ياك؟ نديو حتى على حساب واش الضرب ولا الجمع ولا الطرح، ياك؟ بدينا سيدي بالناقص، مشينا للزائد، ضربنا. ها انت دينا ناقص 6 زائد 5 نضرب في 4، عاوتاني وصلنا ناقص 3 زائد 2 يبقى الضرب هو اللي غنضربو في واحد. عطاتنا 91 في واحد كتعطي 91. نتمنى ان شاء الله تكون صحيحه. هذا هو ال logique انا اللي بان لي. بالنسبة la question 3، ها انت عندنا سيدي كل واحد هو كيخدمها في ال logique. هذه ما كنتش منها 100%، ولكن المهم ال logique اللي درتو هو هذا. من التحت ما خرجتليش مزيان. انا شنو درت؟ درت ما بين 4 ل 12، 12 الثانية راه السهم الفوقاني، ما بين 4 ل 12 ضربت في 3، وما بين 12 ل 24 ضربت في جوج، وما بين 24 لذاك الرقم اللي غنلقاو ضربت في واحد. يعني بحال اللي هبطت 3، 2، 1. هذا هو ال logique انا اللي بان. اذا كتعطينا الخارج هو 24. يعني هادشي انا اللي بان لي، وكاين اللي غيخدمها من التحت. انا ما عطيتهاش وقت بزاف صراحه، صافي خرجات لي، ما عطيتهاش وقت. تقدر تكون صحيحه، تقدر تكون خطا. نمشيو لل question 4. هذا سيدي عندنا 0.5، 3، 6، 30، 32، 128 و 129 هي اللي خصنا نلقاو ما كتكونش، ياك؟ ما بين سيدي 0.5 ل 3 خصنا نضربو في 6، وما بين 3، 6 خصنا نزيدو 3، وما بين 6 ل 30 خصنا نضربو في 5، وما بين 30 ل 32 خصنا نزيدو جوج، وما بين 32 ل 128 ضربنا في 4، ياك؟ إذا لازم نحسبو من التحت. ها أنت شنو خرجت لنا؟ 6، 3، 5، 2، 4. داك الواحد مازال زعما ما لقيناه. normalement إلا مشينا سيدي للضرب، الضرب كنبقاو غاديين بناقص واحد، مضروبة في 6 هي عندنا، نقزو على 3 نمشيو مضروبة في 5، نقزو على جوج نمشيو مضروبة في 4. ولا مشينا عاوتاني الشرفة للزائد كنلقاو زائد 3 زائد جوج، automatiquement غنقزو داك fois 4، غنديرو زائد واحد، هي 129. donc الجواب هو 129. نمشيو ل question 5. question 5 اسيدي عندنا 7، 10، 5، 9، 3، 8، جوج. جوج مكايناش normalement، هي اللي كنقلبو عليها تحت 8. ما بين سيدي 7 و10 كنزيدو 3، وما بين 10 و5 كنقسمو. على جوج القسمة، وما بين الخمسة وتسعود، وما بين الخمسة وتسعود غنزيدو 4 باش تعطينا 9، وما بين 9 و3 غنقسمو على 3، وما بين 3 و8 غنزيدو 5. ياك دابا الا جينا نشوفو في داك الارقام اللي خرجنا من التحت غنلقاو الشرفة عندنا زائد جوج، العفو نلقاو زائد 3 القسمة ديال جوج عاوتاني، زائد 4 القسمة ديال 3، زائد 5 automatiquement غتجي القسمة ديال 4، حيت انت لقينا زائد 3 نقصو داك الجوج نلقاو زائد 4، نقصو داك الجوج زائد 5، داك 3 نلقاو زائد 5، يعني كل مرة كنزيدو واحد. وبالنسبة للقسمة حتى هي غنلقاو القسمة ديال جوج موراها القسمة على 3، automatiquement نقصو 5 نلقاو القسمة على 4، 8 قسمناها على 4 غتعطينا جوج. الجواب الصحيح هو جوج. الجواب الصحيح الشرفة هو جوج. إذا حنايا لقينا الحل ديال المتتالية 5. دابا نمشيو ل6، question 6. عندنا سيدي 24 26 25 29 27 35، وداك الرقم اللي بقى ما باينش هو اللي نقلبو عليه. ياك دابا غنشوفو سيدي ال raison، la raison، يعني غنشوفو ما بين 24 و 26 نزيدو جوج باش تعطينا 26، ما بين 26 و 25 نقصو واحد، ما بين 25 و 29 نزيدو زائد 4، ما بين 29 و 27 ناقص جوج، ما بين 27 و 35 زدنا 8. أنا نوريكم كي درنا وصلنا لهاد المعادلة. ياك نشوفو داك الأرقام اللي خرجنا من تحت. ياك درنا سيدي جوج واحد، لا كاع اللي فيهم نشوفو غير اللي فيهم الزائد، اللي فيهم الزائد هي جوج 4 8. يعني شنو درنا هنا؟ جوج ضربناها في جوج باش عطاتنا 4، 4 ضربناها في جوج باش عطاتنا 8. هادشي بالنسبة للزائد. دابا اللي غتهمنا اللي نخرجو به هي الناقص، حيت مور الزائد خصها تجي الناقص. دابا سيدي واحد باش مشينا نمشيو نشوفو غير الناقص. دابا واحد موراها جوج، يعني واحد ضرب، يعني واحد زدنا عليها واحد عطاتنا جوج، وجوج غنزيدو عليها واحد باش عطانا 3، يعني غتجينا تما ناقص 3. يعني الشرفة 35 ناقص 3 غتعطينا 32. الجواب هو 32. نتمنى ان شاء الله يكون هادشي صحيح. نزيد نكمل واحد جوج ديال المتتاليات. دابا غنمشيو ل question 7، ما بين 5 و10 عندنا 5 10 14 42 47 188. الرقم 194 هو اللي نقلبو عليه. إذا سيدي ما بين 10، ما بين 5 و10 ضربناه بجوج، خصنا نضربو بجوج. ما بين 10 و14 نزيدو 4، ما بين 14 و 42 نضربو في 3، ما بين 42 و 47 نزيدو 5، ما بين 47 و 188 غنضربو في 4. إذا دابا نشوفو حنايا داك الأرقام اللي خرجو لنا لتحت. عندنا الضرب الزائد ضرب الزائد ضرب الزائد ضرب زيد ضرب زيد ضرب زيد. ها انت الضرب، ما بين الضرب كنزيدو واحد، ما بين الزائد كنزيدو واحد، كنلقاو بحال دابا fois جوج fois 3 fois 4. ياك وفي الزائد نلقاو زائد 4 زائد 5 زائد موراها automatiquement تجي زائد 6، 188 زائد 6 194. هادي صحيحة. ال question 8 عندنا 10 12 12 16 140 54 270 هي اللي خصنا نلقاو. ما بين سيدي 10 و كما قلنا ما بين 10 و 12 زدنا بجوج، ما بين 12 و 12 ضربنا في واحد، ما بين 12 و 16 زدنا 4، ما بين 16 و 48 ضربنا في 3، ما بين 48 و 54 زدنا 6. ياك غنمشيو نقراو عاوتاني داك الارقام اللي لتحت. كنلقاو سيدي الزائد، غنهضرو على الزائد، الزائد كاين زائد جوج، كاين زائد 4، كاين زائد 6، يعني كنزيدو جوج، كل مرة كنزيدو جوج. زائد جوج زدنا عليها جوج عطاتنا 4، زدنا عليها جوج زائد عطاتنا 6. ولكن باش نلقاو داك الرقم خصنا الضرب هو اللي جات في نوبتو كما كنقولوا. عندنا fois واحد fois 3، يعني من fois واحد fois 3 شحال زدنا جوج، يعني من fois 3 باش نلقاو الرقم اللي كاين ما كاينش خصنا نزيدو جوج، يعني غنضربو في 5، يعني سيدي يعني 54 fois 5 عطاتنا 270. كنتمنى ان شاء الله يكون هادشي فاتكم. المهم ال logique هو هذا اللي بان لي، يعني هو اللي غيكون. صحيح. الا كيبان لكم شي حاجة واحدة اخرى، راكم عارفين كل واحد وال logique ديالو، كل واحد طريقه التفكير. كنتمنى ان شاء الله نكون فدتكم والله يسهل الامور، واللي بغى ي partager معنا شي حاجة ولا يستفسر شي حاجة واحدة اخرى انا موجود، ومازال غنصوب لكم متتاليات واحدة اخرين ان شاء الله. الله يسهل الامور.